السلام عليكم. في الفيديو الاخر تاع من ال projet تاعنا تاع الجهاز اليوم راح نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا l'exécutable تاع ال projet تاعنا. OK، donc اولا لازم l'interface اللي درتو فيها la méthode main تكون هي الاولى هنا، يعني هي ال affichée هنا. انا عندي هذه هي l'interface ولا ال frame اللي عندها public static void main. OK، هذه اول خطوه. ثاني خطوه، لازم تفاديا الاخطاء، لازم اسم ال classe تاعكم يبدا ب majuscule. لازم اسم classe تاعكم يبدا ب majuscule. من الافضل تاني كاع les classes تكون اسم تاعها majuscule. OK، عندي deux classes ما majuscule، ماشي problème، mais من المستحب، من الافضل تفاديا الاخطاء على حساب ال version database تاعكم مع ال version Java اللي تكتبوها، من الافضل دائما ان يكون اول حرف من اي classe، اسم classe، يبدا ب majuscule. OK، هذه هي اول خطوه. ثاني خطوه، نروح من ال projet تاعنا هنا وين كان الكاس تاع القهوه. المهم نروح properties، هنا properties، نروح ل run. OK، من ال projet la droite، properties، run. هنا كاين main class. main class دير browse، هذا داركم، هذا تختاروها، ماشي تروحوا تكتبوا لي هنا main projet، زعما تروحوا تكتبوا لي هذا ال package من point ال classe تاعكم. لا لا، لازم تختاروها من browse هذا وتضغطوا عليها deux fois ولا une seule fois مع select main class. OK، خلاص، هنا خلاص اختارينا main class تاعنا. OK، سهله. OK، ثالث خطوه، نروح لهذا وين كاين clean and build، وين كاين رمز الممسح هذيك مع المطرقه، ما على باليش واش علاقه بالممسحه بالمطرقه، ما يمنعش. OK، هو قال clean زعما المساحه، build زعما بالمطرقه هذيك. OK، كيف عمل. المهم نضغطو على هنا. OK، ضغطو هذا، ضغطو ضغطة هنا، ضغطو جوج ضغطات. OK، استناو استناو حتى ما يظهر لك هذاك تم الامر بنجاح. OK، هنا ضغطو ضغطة وهنا ضغطتين باش يظهر لكم هذا. OK، علاش يظهر لكم هذا؟ باش نشوفوا وقتاش اذا تم الامر بنجاح ولا لا. اذا ما ضغطوش هكذا، ما راحش يقول لكم اذا تم الامر بنجاح، ما راح تشوفوا. OK، تسمى نستناو. OK، راهو يدير في شيء. OK، تم الامر بنجاح. تسمى تقدروا ديروا هذا copier coller باش تروحوا l'emplacement هذا، ولا بامر يعني ساهل، تروحوا برك وين كاين ال fichier تاعكم. هنا مثلا من projet point، ما تنساوش برك تشعلوا هذاك تاع l'exemple هذاك، والا بلي راح يحط لكم erreur في voilà في erreur في الفتح تاعو. OK، نروحو لل fichier تاعنا، راح تلقاوه في dist، في مجلد اسمه dist. dist هذا هو ال projet تاعكم. OK، قبل ما نفتح ال projet، هنا كاين lib، هنا راح تشوفوا كاع يعني ال fichier تحتاجوهم. OK، مثلا MySQL connector، واحد ال fichier اللي زدناهم هنا. نتوما مثلا شفت بزاف داروا les images. OK، لو كان راح يديروها هكذا ما يديروش les images تاعهم، تقول لي OK علاش ما ظهرت les images تاعي؟ OK، انا درت les images، كيفاش ندير باش تظهر les images تاعي عندي؟ اذا درت direct les images في ال package تاعك، OK، دير les images تاعك هنا، دير copier coller les images تاعك هنا. OK، اذا درت في package اسمه image ولا img، OK، وفي ال package هذا img كاين les images تاعك، لازم دير هنا، دير un folder اسمه img ولا image ودير les images تاعك التم. OK، خلاص، وهذا واش كاين. OK، نروحو نشعلو التراش ال setup تاعنا ونشوفو اذا يمشي ولا لا لا. OK، الحمد لله مشى. المهم برك شعلو XAMPP. OK، هنا كاين هذا كي زدتو مثلا si مثلا supprimer هي سلمان وما يقدرش ت supprimer خاطر عندها un livre emprunté. OK، on peut pas supprimer car ce livre est emprunté par lecteur. مليح. OK، نسيو مثلا نديرو ajouter ومن بعد supprimer. OK، ajouter ظهرت. OK، نديرو مثلا هنا A ومن بعد 4 9 9 8 8. OK، هذا خاطئ. نديرو ajouter، راح يقول لي شو catégorie ne doit pas être vide. OK، deux، هنا مثلا نقولو عمر. OK، هنا éditeur حنان. OK، هنا نديرو 4. OK، ajouter. إذا n'est pas valide. OK، هنا خصني ندير 1 1. OK، ajouter، تم الأمر بنجاح. باك عمر حنان 4، catégorie 3، nice. OK، لا، حبيت نسوبريمي هذا. OK، supprimer، delete، delete، تم الامر بنجاح. هذا واش كاين. OK، ضبطو هنا وخلاص، processus ما كانش. OK، هذا هو. OK، دوكا تقولي كيفاش راح نبعث هذا الملف نبعث هذا الملف في الايميل. OK، ما تقدرش تبعثو direct هذا. OK، خاطر هذا يحتاج ملفات اخرى موجوده في libre par exemple باش يبعثها. OK، readme هذا يعني مجرد ملف texte. تقدر في readme هذا، مثلا readme هذا كامل، تقول مثلا l'application تاعك تهضر على هذا، يوجد formulaire، لازم تكتب هكذا. المهم وصف l'application تاعك. OK، نتوما كيفاش ديروا باش تبعثوا هذا الملف؟ تروحوا لهذا ال disque هذا، ديروا à droite، ajouter disque point rar. OK، ajouter disque point rar، راح يدير لكم ملف RAR. OK، ملف RAR هذا موجود فيه كلش، فيه ال disque، فيه ال readme، فيه ال lib هذاك، les images درتهم في ال lib وكامل. OK، هذا هو disque موجود كامل. OK، ومن بعد كي تبعث fichier، تبعث disque point rar هذه ال prof تاعك، وال prof تاعك راح يدير extraire ال fichier هذا، و bien sûr راح يشغل الملف تاعك ويشوف. Bien sûr، وتقولي la base de données، كيفاش تكونيكتي la base de données؟ Bien sûr، يبليك نتوما ديرو ب l'exemple. OK، تسمى ال prof راح يعرف كي يدخل ال connexion تاعك، la classe connexion تاعك، كيفاش يدخل ال connexion تاعك. المهم يوجد des méthodes باش يعرف. OK، voilà، راح يدير يشغل l'exemple ولا اي حاجه. المهم باش يدير connecter مع MySQL ولا phpMyAdmin. OK، voilà، هذا واش كاين. تبعث الملف والحمد لله بليك انهينا ال projet هذا. OK، donc هذا واش عندنا في الفيديو هذا، ونقول لكم في النهايه سلام.